بدا دابا. اولا قبل كل شيء كنتمنى رمضان مبارك لجميع المغاربة وجميع المسلمين. بالنسبة للعودة ديالي فكما كيعرف الجميع، العقد ديالي اللي كان كيربطني بفريق اولمبيك اسفي انتهى في نهاية هذا الموسم. الحمد لله، النادي من فعاليات نادي حسنيه اكادير، من مكتب مسير، من مدرب، حتى من اللاعبين، اصروا على العودة ديالي للفريق، فريق الام. والحمد لله كما كيعرف الجميع ديال الدار ديالي، ورجعت باش نقدم المستوى المعود على ياسين بساطي باش نفرح هاد الجماهير السوسيه اللي كنعرفها كتساند الجمهور في الثراء والضراء. كيفاش كتوقع المستقبل ديال الحسنيه العام الجاي ان شاء الله في البطولة الوطنية؟ المستقبل كما كيشوف الجميع، الفريق ولا كيعتمد على لاعبين شباب، زيد عليهم لاعبين عندهم تجربه على الساحة الرياضية وعلى الساحة المغربية. فان شاء الله حنا تكون عندنا واحد المسؤولية وقات على عاتقنا باش ان شاء الله نحققوا اللقب اللي اي سوسي في هذه المدينة كيتمنى. ان شاء الله نحققوا اللقب ولا كاس العرش ولا بطوله ان شاء الله.